السلام عليكم، كي دايرين؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال يا ربي. معكم هاجر من قناة مطبخ هاجر. اليوم جيت نشارك معكم واحد الفيديو على واحد الخريجة رائعة، دازت زوينة وداز نهار زوين وزاد مع الحباب. ان شاء الله نتمنى تعجبكم لا فيديو، بغيت نشاركها معكم تفوجوا شوية. مرحبا بكم وفرجة ممتعة.